أحداث، أخبار، ثقافة، برامج وندوات. كل ما يتعلق بالسياسة، كل ما هو جديد ستجده معنا. جريدة بريس جاءت للكشف على الواقع وما الذي يخفيه، فابقى معنا. جريدة بريس، الحدث الأول. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. اسم كامل محمد الهيري، حامل بطاقة التعريف الوطنية 46 30 79، من مواليد 1973، الساكن حاليا ببقلادن مدينة سلا. الموضوع اللي غنهضروا عليه اليوم هو وكلاء السوق الجملة والخضر والفواكه بمدينة سلا. نحن تجار سوق الجملة والخضر والفواكه بسلا، نحن المتضررين من ملفاتنا المنسية منذ 3 سنوات وشهرين باليوم الواحد. ولهذا السبب نحن ندعو الجهات المعنية بالأمر لتتبع ملفاتنا الراقدة منذ 3 سنوات، ولم يعلنوا عن مباراة فتح تعيين وكلاء سوق الجملة والخضر والفواكه بمدينة سلا. نحن المتضررين رسلنا جميع الجهات، منها رئيس الجماعة والسيد العامل والسيد الوالي والسيد وزير الداخلية، ولم نتوصلوا بجواب إلى حد الساعة منذ 2019 إلى يومنا هذا. والوكلاء الوكلاء القدماء الذين يعملون لحد الآن يعملون بدون تمديد القانون، وانتهت مدة صلاحيتهم منذ 2019. منذ إعلان المباراة انتهت صلاحيتهم، وهما لا زالوا يمارسون مهنتهم كوكلاء بدون تمديد. فلهذا ندعو صاحب جلالة نصره الله وأيده أن يقف معنا فيما نحن فيه اليوم. ولهذا السبب ندعو الجهات الوقوف لحل مشكلنا، إما إلغاء المباراة باش نسحبوا الدواسة ديالنا، وإما يطلقوا لنا المباراة، علما أنهم كيقولوا أن المارشي غيتحول. حنا ماشي شغلنا في المارشي يتحول ولا ما يتحولش. إذا تحول المارشي حنا غنتحولوا، ولكن المباراة خصها تدوز، لأن الوكلاء اللي خدامين دابا ماشي من حقهم يخدموا، ودوزوا 3 سنين بدون ترخيص. فلهذا كنطلبوا صاحب الجلالة نصره الله وأيده محمد السادس أن يقف معنا لوجه الله سبحانه وتعالى. لهذا السبب نطلب من السلطات المعنية بالأمر التدخل في ملفاتنا في أقرب آجال ممكن، وإذ لم يكن شيء فنحن مصممون على وقفة احتجاجية حتى تصل أصواتنا إلى الجهات المعنية، لأننا راسلناه كتابيا وعودنا راسلناه كتابيا ولم نتوصل بأي جواب ومن أي مسؤول. ولهذا السبب وطلبنا لقاء سيد العامل ولم يكن شيئا. وصاحب الجلالة نصره الله يؤكد على المسؤولين باستقبال المواطنين في مكاتبهم، وهم لم يعملون شيئا من هذا الطرف. وراسلنا السيد رئيس الجماعة كتابيا ولم يستقبلنا في مكتبه، بل استقبلنا في الشارع أمام الجماعة. ولهذا السبب نحن متضررون ونحس بالحقرة الكاملة، لأننا فقراء وليس لم يعيننا إلى الله سبحانه وتعالى. وصاحب الجلالة نصره الله وأيده نطلب منه أن يقف معنا وفي صفنا حتى تتبين الحقيقة. أناشدك يا سيد العامل، أناشدك يا سيد العامل، أناشدك يا سيد العامل
أن تقف في صفنا وتحل لغز هذه اللعبة التي لم يفهمها أحدا. وشكرا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. محمد الساحلي، رئيس جمعية الكوثر لحرفي ومهني سوق الجملة للخضر والفواكه. سأشرح للعموم كيفية اختيار وانتقاء وكلاء سوق الجملة. غادي ندرج بالدارجة أن الوكلاء عندهم 3 سنوات. المدة ديال الوكيل 3 سنوات. عدد الوكلاء بسوق الجملة للخضر والفواكه بسلا 15 وكيل، منهم 8 مقاومون و7 أحرار. وقد انتهت مدة وكلاء في 2019، وأعلن عن فتح مباراة للترشيح وكلاء جدد مباشرة بعد نهاية المدة ديال 3 سنين التي انتهت في 2019. وكان للوكلاء هاد الوكلاء أو المرشحون جميعا أنهم كيدفعوا واحد الكوسيون في 50,000 درهم لكل واحد منهم. ومنذ ذلك الحين وهاد الناس دافعين 50,000 درهم دون أي جواب، مع أنهم دقوا جميع الأبواب وراسلوا جميع الجهات دون جدوى. أنا كرئيس جمعية وقد مارست مهنة وكيل، لم أتم هذه سوى 2 سنين وفتحت المباراة وألغي منصبي. فأنا راضي بذلك، ولكن هؤلاء الناس لا أدري لحد الآن لماذا لم يفتحوا هذه الدورة ديال انتقاء وكلاء جدد أو استمرار القدماء. ولكن يجب أن تفتح هذه سميتوها. وهم يدلون أن السوق سيتحول. السوق لا علاقة للسوق بالتحول مع فتح المباراة. يجب فتح المباراة أو إلغاؤها أو استرجاع المبالغ المدفوعة. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. شنيخة حسن، وكيل سابق من المرشحين لوكلاء سوق الجملة مدينة سلا. نرجو من السلطات والجهات المعنية أن تنظر في هذه الملفات لكي تفتح انتقاء الوكلاء الجدد، مع العلم أن الوكلاء القدامى مستمرين بدون تمديد قانوني لمدة تفوق 38 شهر. نرجو من السلطات والمؤسسات المعنية أن تنظر في هذا الملف عاجلا إن شاء الله. السلام عليكم. السلام عليكم. يوجاني خالد، كنت سابقا محاسب الصندوق لمدة 40 سنة، ولهذا السبب أريد أن أستفيد من هذا الوكلاء، ولكن سوء الحظ لم يتم اختيار وكلاء سوق الخضر بالجملة. ولهذا السبب لقد مرت 3 سنوات وشهرين على المدة التي كانت فيها المباراة. ولهذا السبب أريد أن يدخل الجميع لحل المشكلة. والسلام عليكم. السلام عليكم. منتصر عبد السلام، ممارس هذه المهنة منذ 38 سنة. 2019 28 شهر 11 دفعنا مبلغ مالي الخزينة الجماعة على حساب الجماعة قدره 50,000 درهم. من هذيك الساعة لحد الآن ما داز مباراة، ما داز شي حاجة. كتبنا للسيد رئيس الجماعة والسيد العامل، السيد الوالي، السيد الوزير الداخلية، وتا شي واحد مرض علينا شي جواب، ولا تا شي واحد استقبلنا، ولا سميتو عينا ما نطلبوا، عينا ما نديروا طلبات، وعينا ما سميتو هو كلشي مصور عندنا. ودابا الله يجازيكم بخير، هذا الشيء هذا بغينا يوصل لسيدنا الله يجازيه بخير، هو اللي غيوقفنا في هذه المهمة ديالنا. وشكرا. السلام عليكم. دزاز احمد. السلام عليكم. دزاز احمد،
هذه المباراة دي انتهت مدة 18 شهر دابا باش تسالات المهمة ديالهم. تعنات على المباراة باش نعاودوا المباراة. كلشي الناس جمعوا المسائل ديالهم، دفعنا الكوسيو 50,000 درهم لواحد تقريبا ما ينايز على 54 واحد. هذه 18 شهر والكوسيو ديالهم مبلوكي. دابا ما بغاو يعنوا على المباراة دوز، ما بغاو يعنوا على الغاء ديالها، ما حتى شي حاجة. طرقنا لجميع الابواب، من العمالة، من الجماعة، من وزارة الداخلية، من جميع ما يكون، ولا جاوبوا عليها. الدوسي دابا كنعنوا على وقفة احتجاجية ان شاء الله. والسلام عليكم. ما تنسوش تابوناو معنا وديروا لايك وتفعلوا الجرس باش يوصلك كل جديد. مع جريدة سبيس، الحدث يوصلك في الحين.